حي ابو الاسو. هلا بخالي، هلا بالحب يا ولد. والله بس انت تستاهل الهدايا بعيد الحب. يا بعد روحي. ترى الهدايا مو شرط لحبيبتك، عادي تنطيها لصديقك، لشخص عزيز عليك. مو تشتري لحبيبتك هدايا بكومة فلوس وطب تنطق حظر. والله يا بعد روحي، اندار عليك. غمض عيناك. يلا يوسف، لا تضحك علي بشرفك. لا والله، بوكيه بصل من الأخضر. يوسف، ايش جاب البصل على عيد الحب؟ يا ولد، مو انت ما تفتهم. ليش؟ هذا تاكله ويا تشريب احمر، تلقف لك من عنده راحة نفسية. لا دب تعدب الدبين وكيل. لا. ترى كذب، هذا كان مقلب. هسه اشوفك الهدية الصحيحة. لا. بس. لا. انت تستاهله. لا. شوف شوف شوف. ته. فوارة بالليمون، تا تشربه ورا ما تاكل البصل لين راح تنفخ. ادري بيك عندك قالون. يوسف، لعد ليش ورطتني؟ شنو مرتك؟ موعدك بالزواج؟ شنو هالعيد الحب الخاوس؟ oh my God، يا باي.